السلام عليكم ورحمة الله. باش نحكيو شوية على الطرح finale، اش صار اش ما صارش. برشا عباد لامتني كيفاش قلت كاردوزو مدرب متوسط، فكرة الأول والأخير الدفاع. باش نحاولوا نوريكم اللي كيفاش كاردوزو بالحق يعني كان خايف من الأهلي في عوض ما تلعب على نقاط قوتك. هذه مش أول مرة زاد يعملها contre le Club، في عوض ما يغزر نقاط قوته، وش عنده وش ما عندوش، مش يهبط الدربالي، قال شنو باش يغطي على الزعلوني. الحقيقة عندي انا عرش عندي وجهة نظر، اللي يعمل فيه راهو غلط كمدرب. يعني مفروض ناس لعبة كورة وتعرف قبل ما تغزر المنافس تغزر لروحك، اش عندي، شو يزيدني، شو ينقصني، نلعب على نقاط قوتي وبعد نغزر في المرحلة الثانية نغزر للمنافس اش عنده اش ما عندوش. مانيش نلعبو contre مانشستر سيتي، مانيش نلعبو contre الريال. باش نبينوا لكم اللي قداش مشاكل عند الاهلي ويتعاودوا في كل partie، اللي هي l'espace بين les deux axiaux، les deux latéraux، l'espace اللي بين les deux sentinelles و les deux axiaux، كيف كيف يتعاودوا في قداش من partie. شوفوا كيفاش هوني في خروج الكورة قداش من joueur من الترجي. شوف كيفاش ثمانية جوارات pratiquement قدام ثلاثة جوارات من الأهلي. كي انت ثمانية جوارات في خروج الكورة، شكون باش يلعب ال deuxième balle؟ شكون باش يقرب من رودريغو؟ شكون باش يقرب من ساس؟ les une-deux صغار، الباسات في الظهر، شكون باش يعملهم هذا بالكل؟ هذا الصراحة تبين اللي احنا داخلين من الاول بفكر دفاعي. باش نبينو قدامكم، اول ما حطينا الكورة في القاع عملنا فرصة. شوفوا كيفاش مع بعضنا باش نحلوا اللقطة هذه. شوف كالعادة المشكل اللي حكينا عليه في الفيديوهات السابقة، l'espace اللي ورا les deux latéraux. شوفوا كيفاش، شوف l'espace اللي بين les deux axiaux و les deux latéraux كالعادة. شوفوا كيفاش اللي حكينا عليه الكل، رغم الزيادة العددية للأهلي، كيما قلنا لكم راهو يدافع ب9 ساعات ب10. شوف l'espace اللي بين عبد المنعم وحسين الشحات هوني pratiquement 20 25 متر. شوف كيفاش passe في ظهره باش تكمل، عطاه حقها رودريغو الحقيقة لكن ما مشيتش. شوف في ظهره centrage، رودريغو عطاه حقها ما دخلتش. كيما قلنا لكم راه عندهم برشا مشاكل. مانيش نلعبو contre السيتي ولا الريال. نقله فيها والله، كل ما تضغط عليها، كل ما تلعب الكورة راك تعمل لهم الخطر. ما هو عندهم برشا مشاكل. شوف معانا اللقطة الأخرى قدام سيمبا، شوف كيفاش déviation، passe صغيرة، خرجوا راس راس، لكن حسن تعامل من لاعب سيمبا. نحلوا مع بعضنا اللقطة هذه، نفس المشاكل تتعاود. شوف قداش من joueur هوني عندك، أربعة ستة جوارات قدام أربعة جوارات من سيمبا كالعادة. شوفوا قدامنا l'espace بين les deux sentinelles و les deux pivots. شوفوا كيفاش deuxième balle باش ياخوها سيمبا ويعمل كورة خطيرة و pratiquement بونتو ضاع. شوف كيفاش بونتو ضاع. نتعداو المشاكل متاع مروان عطية اللي حكيت عليه. شوفوا في 20 secondes باش يخسر كورة مرتين. المرة الأولى شوفوا كيفاش باش تعاود ترجع له الكورة، centrage غلط، يعاد في 20 secondes pratiquement خسر الكورة مرتين. قلنا هذا يمثل مشكل كبير وعبء على الأهلي. يعني عارفين اللي الناس الكل هذا عنده برشا غلط. هذا شوي لقطات يعني اخترناهم باش ما نطولش عليكم. كيما قلنا لكم ان شاء الله مربوحة، راهي ماهيش مانشستر سيتي، ماهيش باريس، ما عندهمش لا سيرجيو بوسكيتس لا ما نعرفش توني كروس مودريتش باش يخرج sous pression ولا ما نخاف منهم ولا والله مقلهين من الاعلام، مع احتراماتي لهم، لكن ما هيش الاهلي متاع ابو تريكة وعماد متعب وفلافيو. والفرص متكافئة راهو 50-50، وان شاء الله مربوحة يا رب.